السلام عليكم متابعيني في كل مكان، يا رب تكونوا بخير. وحشني كتير. احنا النهاردة هنعمل أكلة ليبية، المبكبكة، المكرونة الليبية. جميلة جدا بجد، أنا أول مرة أعملها ولقيتها ممتازة. يلا نشوف هنعملها ازاي. أنا عندي حلة على النار فيها مادة دهنية، أي مادة بتستخدموها سواء سمنة أو زيت أو زبدة، أي مادة بتستخدموها. وعندي لحمة ضاني غسلاها ومصفياها. هحط اللحمة في الحلة. هي اصل المبكبكه ان احنا نعملها باللحمه الضاني. هنحط اللحمه ونفضل نقلب فيها لحد ما تاخد لون من كل الجوانب. الاكله دي جميله ومشهوره في ليبيا جدا، وهي بجد انا يعني اول مره كنت اعملها ولقيتها جميله جدا. بس اهم حاجه واحنا بنعمل الاكل نعمله واحنا يعني عندنا قبل ان احنا بنعمل الاكل هنلاقيه طلع حلو بجد. انما لو احنا بنعمله واحنا يعني مش حابين ان احنا نعمله مش هيطلع حلو. بص انا قلبت كده اللحمه وعلى كل الجوانب اخدت لون. هبدأ ان انا احط لها فلفل اسود، عشان الفلفل الاسود لما بينزل في المادة الدهنية ويتحمص فيها بيطلع ريحة جميلة جدا. وبعدين انا عندي هنا بصلتين كبار فرماهم في الكبة ناعم، هنزل بيهم على اللحم. هفضل اقلب فيهم لحد ما يدبلوا ويبدأوا ان هما ياخدوا لون. وبعدين هحط معلقة كركم، معلقة كبيرة كركم. الكركم من البهارات الجميلة اللي ليها فايدة كبيرة، يعني يا ريت ما نستغناش عنها في كل الاكلات بتاعتنا. وبعدين هحط معلقة صلصة كبيرة كمان. صلصة دي الصلصة الجاهزة، مش الصلصة اللي هي مش طماطم، لان هنحط كمان عصير طماطم بعد شوية. وهفضل اقلبهم كويس جدا. بجد الريحة طالعة جميلة جدا، الريحة بتاعتها تحفة، كل اللي بيشمها بيقول لي انا جوعت. شايفين لون اللحمة بقى جميل ازاي مع الصلصة والكركم؟ هفضل اقلب فيهم كل الكلام ده اللي انا عملته مش بياخد 5 دقايق. اهي بدأت ان هي تبقبق المبقبقة كده. وما تنسوش تدعموني باللايك والشير عشان القناة تكبر بيكم وليكم، وان شاء الله يعني نوصل ل1,000,000. حلم حياتي وهو مش بعيد على ربنا. ادعموني بلايك واشتراك وشاركوا الفيديو مع اصحابكم عشان يستفادوا بيه، خاصة البنات اللي لسه مبتدئات في المطبخ. انا بسيبهم تتقلب كده عشان اللحمة تتشرب من الحاجات دي ويبقى طعمها جميل. انا عندي هنا كمان 4 وحدات طماطم، قشرتهم وضربتهم في الكبة. انا ما بحبش اضرب الطماطم في الخلاط عشان ما احطلهاش ميه وتاخد وقت على النار. حطيتها كده وسبتهم لحد ما بدأت تغلي مع نفسها كده. وهغطي عليهم حوالي 5 دقايق لحد ما الاقيها ان هي بدأت تتشرب خالص. هزود عليها مية بتغلي، مش هحط مية ساقعة لان المية الساقعة هتخلي اللحمة ما تستويش كويس. ساقع مع سخن مش هينفع، لازم المية تكون سخنة. وهغطيها لحد ما تستوي كويس اللحمة. انا بحبها ان هي تبقى مهرية، مش هقول نص سوا ولا 3/4 سوا، لا انا بخليها مستوية على اخر، يعني 100%، بسيبها كده. وبعدين اهي كده هظبط لها الملح، هشوفها استوت الاول ولا لا. شايفين المية اتشربت كده لان انا مرجيتش زودت لها مية تاني. بصوا هي عشان سخنة انا مش عارفة امسكها بايديا، بس هي استوت وبقت جميلة جدا كده. خلاص اللحمة بتاعتي استوت. هرجع ان انا ازود مية لان المية قلت خالص، عشان بعدين هحط المكرونة كمان. دي مية سخنة، طالما بنعمل اكل يبقى اي مية بنزودها لازم تكون سخنة. هزود معيار المية على الكمية المكرونة اللي انا هحطها. انا هنا عاملة كيسين مكرونة، الكيس 400 جرام.
والمكرونة نوعها بيكون المكرونة الصغيرة، انما لو مش موجودة اي نوع مكرونة بس مش سباكيتي. هحط هنا كمون، هظبط المية بتاعتي او الشوربة بتاعت اللحمة. حطيت كمون، وهحط كمان فلفل اسود تاني، وهشوف المية يعني الملح بتاعها، لو لقيته لسه مش مظبوط هزود. انما لو بنعملها بلحمة كندوز او بتلو نحط معاها مرقة ماجي عشان تبقى طعمها حلو. هنا بقى عندي نص فلفلاية حلوة مقطعاها مكعبات، واربع وحدات فلفل حار، بس انا مش فاتحاهم بس عشان يدوا ريحة، لان انا عندي في البيت محدش بيحب الحار الا انا. ما بحطهمش في الاول عشان ما يتهريش، بحطهم قبل ما احط المكرونه عشان يفضلوا لسه فيهم قرشه بسيطه لحد ما تستوي. هنا بظبط الملح لاني لقيت الملح مش مظبوط. عشان مش هينفع ارجع بعد كده اظبط الملح، لازم اظبطه قبل ما احط المكرونه. هسيبها لحد الميه ما تغلي كويس. اهي كده غليت تمام كده. هبدأ ان انا احط المكرونه، ولازم المكرونه تبقى صغيره، انما لو مش موجوده نتصرف ونحط اي مكرونه بس مش السباكيتي. خلاص كده حطينا المكرونه. لسه في كيس تاني. بعدين هفضل كل 3 دقايق اقلب فيها، عشان لو سبتها لان هي مش مسلوقه المكرونه فممكن تلزق في بعضها. لازم ان انا اقلب فيها، اقلب فيها كل 3 دقايق. مش هتاخد تسويتها 10 دقايق، كأننا بنسلق مكرونة هنعملها بالصلصة، بس دي هنسويها في الشوربة مع اللحمة. بس بجد طعمها رائع، انا يعني انبهرت بيها وعجبتني جدا. كل شوية لازم اقلبها عشان ما تلزقش وتعجن في بعضها. خلاص كده هي استوت. شايفين شكلها ازاي؟ المكرونة مش معجنة في بعضها. وخلاص كده هقفل عليها. دلوقتي هنفضيها في الطبق اللي احنا بنقدمها فيه. لازم هنا نقدمها في طبق ليه حرف عشان ما تدلقش مننا. انا حطها في بايركس اللي هو بندخله الفرن. جربوها هتعجبكم بجد، ممتاز.